الممارسات التي تنهجها بعض المؤسسات التعليمية الأجنبية ببلادنا بناء على التراخيص الاستثنائية الممنوحة لها لفتح مسالك تعليمية للنواب المحترمين دريس السنتيسي، توريا الشرقي، محمد صمصام، محمد كرافسي، فاطمة مستغفير، عابد عزيزة، أمين الإدريسي الإسماعيلي، محمد الطالب، حسن الودي، وأحمد قريقش من الفريق الحركي. فليتفضل أحد النواب لطرح السؤال. شكرا سيد الرئيس. السادة الوزراء، السيدات والسادة النواب الأجلاء، حظيت مجموعة من المؤسسات التعليمية الخصوصية المغربية بتراخيص استثنائية لتدريس بعض المسالك التعليمية الأجنبية. هذه المؤسسات المغربية الخصوصية تحمل بعض الأحيان أسماء أجنبية، وبفضل هذه التراخيص الاستثنائية والأسماء الأجنبية نجيب عند مجموعة كبيرة من آباء وأولياء التلاميذ انطباعا أن هذه المؤسسات تقدم منتوجا تربويا وبيداغوجيا استثنائيا، والواقع غير ذلك. من هذا المنطلق نسائلكم السيدة الوزيرة عن أولا تقييم وزارتكم لتعاطي هذه المؤسسات مع الشأن التربوي الوطني. ثانيا، ما هي أوجه المراقبة المعتمدة في هذا الاتجاه؟ ثالثا، هل هناك نية لدى الوزارة لمنح المزيد من التراخيص الاستثنائية؟ شكرا. شكرا سيد الداعي المحترم. جواب سيدة الوزيرة. شكرا سيد الرئيس والسيد النائب المحترم. بالفعل السيد النائب المحترم، لقد تم منح تراخيص لبعض المؤسسات، مؤسسات التعليم الخصوصي، واللي كيبلغ العدد ديالها 8 ابتداء من سنة 1993، ترخيص بفتح شعب للتعليم الفرنسي مع تحديد أنواع التلاميذ المستهدفين بهذا الإجراء. ويتعلق الأمر بأبناء الجالية المغربية بالخارج الذين عادوا إلى أرض الوطن، أبناء الجالية الأجنبية المقيمة بالمغرب، التلاميذ الوافدين من المدارس الفرنسية بالمغرب. إلا أن هذه المؤسسات تجاوزت حدود هذا الترخيص بتسجيل تلاميذ لا ينتمون إلى هذه الفئات، معتمدة في ذلك على تأويل واسع لمقتضيات القانون 1586 الذي كان ينظم التعليم الخاص آنذاك، والذي كان يتيح للمؤسسات الخاصة إمكانية إضافة بعض المضامين أو الكتب المدرسية بعد الحصول على ترخيص من الوزارة. وبما أن القانون الجديد المنظم للتعليم المدرسي الخصوصي لا يتيح الترخيص بأي نوع من أنواع التعليم غير تلك المتوفرة بنظامنا التربوي الوطني، فقد أصبح من الضروري التوقف عن إسناد ترخيصات جديدة مع العمل على توفير عرض بديل يستجيب لتطلعات الأسر ويحترم المنهاج المغربي، مع إمكانية إغنائه في إطار مشروع تربوي متعاقد حوله. وهذا هو ما نشتغل عليه في إطار البرنامج الاستعجالي مع ممثلي القطاع الخاص يعني في هذا المجال. شكرا سيد النائب. شكرا السيدة الوزيرة. تعقيب السيد النائب المحترم. شكرا سيد الرئيس. اولا اشكر السيده الوزيره على الجواب والصراحه اللي جا فيه، بحيث تمنيه المؤسسات تعمل خارج الاطار القانوني، لانه لا يمكن على اي حال اي مؤسسه لا يمكن لها ان تجمع يعني مجموعه على الاقل نتاع 20 25 تلميذ باش تفتح واحد الفصل. اذا الامر واضح، وكان المفروض ما تمنحش هذا الرخص الاستثنائيه، ولكن على اي حال بدون شك كانت نيه حسنه تاع الوزاره حين اعطت هذا التراخيص. كاين هذا المؤسسات اللي مفتوحه لابد ما يتخذ قرار. مؤسسات تحمل الاسماء الشخصيات اجنبيه داخل الوطن، مؤسسات اللي تتعمل في اطار خاصه مدينه الدار البيضاء في اطار منافسه لا مشروعه بينها وبين مؤسسات التعليم
الخاص، واحيانا المؤسسات اللي رفضت تدفع حتى الضرائب اللي عليها. اما بالنسبه للمواطنين المقيمين في الخارج او بالنسبه للدبلوماسيين وغيرهم، كاين امكانيات اخرى اللي تنظن انها واضحه وحل الاشكال. اما اليوم اكد على هذه المؤسسات اللي تتحمل احيانا اسماء شخصيات اجنبيه منها فرنسيه اللي لا تشرف حتى المملكه المغربيه، واللي ما عرفتش واش الوزاره سمحت لهم باش يعني يشهروا هذه الاسماء او لا هما فقط من اجل تغليط الاباء. وطبعا المواطن المغربي يعطي كل ما عنده حتى اللي ما عندوش باش يقري وليداته. فهم حيت يسمع اسم فرنسي تيقولوا له هذا راه بحال لا ميسيون ولا ما عرفت جاك شي، تيقولوا له حنا راه عندنا اداره واطور اجنبيه. احيانا هذاك الاطور ما عندهاش حتى المؤهلات الكافيه تتكلم لغه مزيانه، ولكن هذا غير كافي. اذا المرجو ان رد السيده الوزيره. اللي قلت السيد نائب محترم، هذه القضايا الان مطروحه على النقاش في اللجنه المشتركه ما بين الوزاره والممثلين ديال القطاع الخصوصي، وبطبيعه الحال يعني راه احنا كنشتغلوا عليها، وانتم على علم كذلك بالجهود اللي كنعملوا باش نوفروا واحد العرض بديل اللي غادي يجعل اولا يجعلنا نستجبوا للطلبات والمستوى ديال الجوده اللي كترغب فيه الاسر، وكذلك نبقاو داخل الاطار القانوني اللي كيوضعوا القانون 0600. شكرا. شكرا السيده الوزيره.